لو طون، نحيت كارطه من يدك حطيتها في يدك، نحيت كارطه من يدك حطيتها في يدك. 1 2 3 واش ما حسيتو؟ Va chercher تويني. خمم في الكارطه تاعك خطويني. خمم في الكارطه تاعك. خمم في الكارطه تاعك. اي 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 ستريسيتني يا عبالك. عندي ان فاتر، شديت شوف هكذا لو فاتر. Et un jeu de cartes. كاع لي كارت ديفيرونت كي نوريهم لا كاميرا. كاع ديفيرونس. واش نديرو؟ نحكمو لا بروميير كارت دو باكي. اوكي؟ ديري لي مين سيجاتور dessus. Voilà, je montre à la caméra. روا كور تاعك هدايا سينيتيه واش نديرو له؟ نبليوه هكذايا. فوالا وشديه بيان هكذا فوق. فوالا شدي لا كارت عندك ما تلقيهاش. اوكي؟ نحكمو une autre carte, le 4 de cœur, je vais le signer maintenant et je vais mettre Zim avec un point d'interrogation, نورو لا كاميرا. واش نديرو له كيف نبليوه هكذايا. نعطيك تديها بيان هكذايا في يدك. دوكا واش نديرو؟ ديري هكذا يدك ولا كارطه. فوالا ريغاردي انت واش شايف في يدك؟ روا كور سينيتيها انت وانت في يدك 4 دو كور سينيتو انا ندير هكذا برك 1 2 3 واش ما حسيتو؟ نو؟ ما طلقتلكمش يديكم. بورتون سكو جو في حبست لو طون جي لاشي نحيت كارطه من يدك حطيتها في يدك نحيت كارطه من يدك حطيتها في يدك. تما لو كان تشوفوا حلوا شوفوا واش كان في يدكم. فيريفيو. 1 2 3 واش ما حسيتو؟ عباك واش صرا؟ حبست لو طون نحيت الكارطه من يدك حطيتها في يدك ونحيت الكارطه من يدك وحطيتها في يدك. شوف. Montrer à la caméra. Les cartes ont changé. واش عندك في يدك؟ واش عندك في يدك؟ Regardez, je vais faire juste ça. 1 2 3. Vous avez senti quelque chose؟ واش ما حسيت؟ عباك واش درت؟ حبست الوقت نحيت الكارطه من يدك حطيتها في يدها ونحيت الكارطه من يدها وحطيتها في يدك. فيريفيو. دونك 10 دو بيك هنا 2 دو كور هنا عليك نديرو غير هكذا 1 2 3 واش ما حسيتو؟ نو؟ عباك واش صرا؟ انتوما غير تقصتوهم انا حبست لو طون نحيت كارطه من يدك حطيتها في يدها 10 دو بيك ونحيت الدو دو كور من يدك حطيته في يدك. شوفوا واش كاين. قربوا تشوف يديكم برك هكذا لون ا لوتر. سكو فو سافي با سي كو لي ماجيسيان عندنا البوفوار نحبسوا لو طون سيتادير سي في جوست سي فيني. واش صرا؟ حبست لو طون نحيت كارطه من يدك حطيتها في يدها ونحيت الكارطه من يدها حطيتها في يدها. تما انت ولا عندك لو دو كارو سينيي وانت عندك لو فالي دو كور اللي سينيه هو. فيريفي. Oh my god Vous avez senti quelque chose? Non, C'est pas parti du tout. très vite. C'est Et pas justement, c'est هكذا اللي يديروا les magiciens pour pouvoir contrôler tout ce qu'on veut. تا واعر نتايا. ان جو دو كارت وعندي اون فونتوز. هاد لاك تشوف هاد لا فونتوز الصغيره هاديه سي با نيمبورت كال فونتوز الي تري انتيليجون. هاد لا فونتوز تقدر تحسب لك لي كارت وتقدر تلقى لك نيمبورت كال كارت. تقدر ميم تدخل لك هي في السيرفو وتمص لانفورماسيون كيما درنا من قبل. شوف تقدر ديري فيها. وعندي هنا ان جو دو كارت عادي كاع لي كارت ديفيرونت ما كاش زوج يتشابهوا كاع ديفيرونت. اعطيني ان نيميرو دو 1 à 9. كومبادور 7. علاش 7 هكذا؟ هذا اسمه تويني. دير له هكذا قول له تويني 7. تويني 7. غادي تشوف فا شيرشي تويني. حسب شحال من كارطه خرج لك. هكا 2 3 4 7. 5 6 7. سبحان الله. علاش؟ نزيدو نكومبليكيو. خير حتى ل 15 دو 1 à 15 شحال؟ يما. ها يما 13. قول له تويني 13. تويني 13. إذا من النار. فا شيرشي تويني. حسب شحال خرج لكم كارطه. او تفوا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13. جابها سوا سوا. تويني واعر. تويني واعر. قلت لك بلي كيقدر مام يلقى نون سولمون يعرف يحسب مي اون بليس يقدر يلقى نيمبورت كال كارت. لا بروف خير الكارطه اللي عجبتك. اوكي. اجبدها. شوفها
وريها الكاميرا، حطها فوق الباكي، كوبي الباكي وين حبيت، ايوا غطيه، ومن بعد سقمهم كيما راه هكذا، سقمهم ديريكت. هضر معاه تويني. دوكا واش تقول له تويني؟ قول له ديسكريتمون، ما لازمش نسمع انايا، قول له هكذا ديسكريتمون، قول له الكارطه تاعك واش هي. قلتها له باش يبدا يسمعني. با شيرشي تويني، واش يدير تويني؟ يكوبي، بصح وين كوبا؟ في الكارطه تاعك. هي ولا الكاميرا. ستريسيتني يا عبالك. كونسونطري على الكارطه تاعك. با شيرشي تويني، با شيرشي تويني، با شيرشي تويني. هوب او جبدها من راسك ونديرو غير هكذا. هوب واش يدير؟ يكوبيها لك ديريكت فوقها. خمي في الكارطه تاعك، خمي مليح، خمي في الكارطه تاعك، خمي بيان في الكارطه تاعك، سي بون؟ با شيرشي تويني. يكوبي ديريكتومون في الكارطه تاعك. Aïe, aïe, aïe. Je suis choquée. الكارطه تاعك، خمم في الكارطه تاعك، سي بون؟ خمم في الكارطه تاعك. با شيرشي تويني. واش يدير؟ يكوبي لك ديريكتومون في الكارطه تاعك. خمم في الكارطه تاعك، خمم في الكارطه تاعك، خمم في الكارطه تاعك، ديروا له هكذا برك، با شيرشي. واش يدير؟ يكوبي لك ديريكت فوق الكارطه تاعك. بوزي. تويني. خمم على الكارطه تاعك، خمم على الكارطه تاعك، خمم على الكارطه تاعك، ديروا لها غير هاك، طك واش يدير؟ يكوبي لك ديريكتومون في الكارطه تاعك. دخل في راسك وداخل في راسك لك انت وتجبدوا كيفك قاعد تجبدوا بكم منه شوني حبيبي زعما صبرت شو تويني. تويني هذا ما كان والو. يمشي غير تويني مع وشرشي واش جوجل. يدي فوق الله صافي بليزير. يعطيكم الصحة. لا عرفت اللي في هذه عباك بلوكاني ماما فرا دوك عباك نقعد غير نخمم ياها. قاعد بي غير بلوكاني ودي سبارا دوكا شدو. لا دي سبار وراه بالاش يكون في كاش موند ولا. لا دي سبار قاعد بي غير دي سبار. نروحو. مشي لا يا تهلا.